هلا بيهم، هلا بيهم. وينك يا مريض؟ وينك يا معلول؟ تعال يمي، تعال يمي عيني. هاي الادوية، هذا الاصلي. يا القلب ينقص دهن يجي يمي، يا معده بها خير تبخير تجي يمي. هاي الادوية الزينة، تعال جاي عيني. يا الله يا الله، اليوم كل شيء ما بايعين، اليوم من الصبح لهسه براسيتولا ماكو. اي ذاك واحد تعبان، بلكي تيفو بلكي سل. يا الله. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا مرحبا. الله شنو هاي مسخن كلي صدق كذي. تعال تعال تعال، عندي هاي الابره 2 سي سي، زين هاي اعطيك اياها ضمان سنة بعد ما تشوف سخونة. دخل دخل يا معود عليك يا ابوك وياي، هسه انت شفت امد. هو لا تحكي هواي، تنوشي مو زين عليك، والله مو زين عليك، لا تحكي هواي. هاي خذ من عندي، خذ من عندي. مو انا المريض، ثامن امي هي المريضة. سلامتها الحجي. غريبة من بعد عينك يا كافي خويا كافي، شنو السالفة؟ ما اقدر خويا ما اقدر، انا امه مدرسته. المهم تندل صيدلية الف عافية. ليش؟ شنو ليش؟ اريد دواء لامي. قاعد انا لمن انبسط؟ قاعد انا مو انبسط هنا، صدقني الادوية اللي عندي ما موجودة بالصيدليه، زين كل شيء، الكبسول بانواعه، الحبوب انواعها، الشراب انواعه، شوف هاي العصاره، شوفها جاي شوفها، هاي حتى للفيت بم تصير. اقول لك اخوي ممكن اسالك سؤال؟ اي تفضل اخوي تفضل. انت عندك اجازه؟ ها؟ اخوي انت من الصحة؟ لا مو من الصحة، أنا مواطن عادي ومن حقي أسألك. مواطن عادي خو بسطني، شنو يتحقق وياي أنت؟ أنا بدي أساعدك، هاي أدوية تريد ما تريد الله وياك. خوي هاي أدويتك كلها expire. أعسل expire مالتي حديث 2008. السلام عليكم. عليكم السلام تفضل. شنو ما تذكرتني؟ أنا اشتريت منك دواء قبل أسبوعين. على مود ابوك اللي عنده ضغط وتيفو وسكر وذات الرئة؟ اي هو الحمد لله والشكر، طاب بفضل الله والفضل الك همينه، لان انت اعطيت الدواء المضبوط. الله يخليك، الحمد لله بخدمتكم، انا هذا واجبنا. خوي الف رحمه على والديك. حياك الله، هلا مرحبا. منو انت؟ شنو ما ذكرتني؟ منو؟ خوي انا جيت لك قبل اسبوعين على مود العلاج، قلت لك ما يصير عندي جهاز. بشر خوي رحمه الله على والديك على هذا الدواء، وهسه ابشرك الولد جاي بالطريق. صدق والله. إيه والله خير ومبروك مبروك، تستاهل. خوي انا جيت اسال على اسمك لان انا نويت اسجل الولد على اسمك. صدق والله. اي والله. والله اي والله اسمي شلتان. عاشت الاسامي. يلا خوي ودعناكم. اقول له خوي بلا زحمة ما حصل عندك دواء مال ضغط؟ اي بس احنا ما عندنا رخصه. لا شنو السالفة الشاقة وياك؟ زين. امك ايش قد صار لها عندها ضغط؟ والله هي تقريبا سنة ونص. سنة ونص. اخذ هاي 14 شيء كل ساعتين حبايتين، واخذ هذا الكبسول كل ساعة كبسولتين، واخذ هاي الابر كل ما تطلع الاخبار تاخذها ابره، زين لو لا؟ وان شاء الله بالشفاء ان شاء الله. وهذا هذا شلون شراب تو اجاني، هذا قبض قبل الوجبة وشيشه ورا الوجبة. توكل رحمه على والديك. ووالديك حبيبي. اقول لاخوي ايش قد حسابك؟ 75 عيني. 75. اي حبيبي ما عندك خليها علينا. لا والله. اخوي هاي ال 75. الله يخليك رحم الله والديك. واذا صارت الوالدة زينة اعطيك بقدهن مرتين. ان شاء الله ان شاء الله. رحم الله والديك. يلا في مال الله. الله وياك عيوني، الله وياك. ها شلون؟ والله عمي سباع صدق كذي. اي والله شوفوا كل ما يجيني زبون راسا طبوا علينا وسووا هاي اللعبة. ما علينا. يلا العزيز ورق او توريك يعني يا بصاء وتدللون دخل هاي كل واحد 10,000. ها زين واريدكم دائما وياي. شنو هاي 10,000؟ تو قبل 75,000 تعطينا 10,000؟ على كيفكم وياي يا معودين، انا اداريكم بالجايات بالجايات. زين يلا هسه خاف يجي زبون اوقفوا على صفحة بس يشوفونا يجي طبوا علينا. يلا عمي يلا الله وياكم الله وياكم حبيبي. هلا بيهم هلا بيهم، هذا الدواء هذا الكبسول هاي العصارات هذا الاوبر، هلا بيهم. هاي الاوبر هاي الكبسول هاي الحبوب هاي العصارات هذا الشراب. تعال جاي يا مريض يا معلول تعال جاي. الله يساعد اخوي. هلا اخوي حياك الله تفضل. شو تريد؟ عصارات كبسول حبوب كل شيء عندي. شنو السالفة ما عرفتني؟ انا اللي جيت لك قبل اسبوع على مود الدواء ما ضغطت الوالدة. اي الوالدة ام الضغط شلون غريبة من بعد. ها طمني شلون صارت الوالدة بشرني. والله الحمد لله وتسلم عليك وتريد تشوفك. صدق والله. اي والله بخدمتك وبخدمتها. يلا نروح لها. لا ما نروح لها. ها انت تروح لها بوحدك. بعدما شاهدتم فقرات حلقتنا لهذا اليوم، وقبل أن نودعكم هذه تحيات الكادر وتحياتي أنا، إلى اللقاء.